واش لي باسيوني معكم الفر كان فيديو جديد. السلام عليكم. عارفين كيف العاده غير جبدوا لي في لي لايك ولي كومونتير بزاف ديال البارطاج. الفيديو ديال اليوم غنديروه لكم من قاع الخافيه من سوق القريعه. كيف ما غادي تشوفوا كنجي لسوق القريعه ما كنديرش لكم غير الكلاب، كنمشي نشوفوا شويه كلاب شويه فراخ شويه مشاش واي حيوان جديد. الو الدراري خليكم في الفيديو وتفرجوا فيه حتى الاخر، غتشوفوا شي مفاجات كاينين وسط الفيديو مسطين، شي حيوانات لقينا معاهم في سوق القريعه اليوم مبلبلين ناضين. احسن فيديو تقدر تصوروه في سوق القريعه، طلعت الاكبر بلاصه اللي تقدر تصور بها كلشي. ها انتوما شوف كتشد فيها سوق القريعه كامل، والله ابعد بلاصه تقدر تشوف. ها انتوما شوف شحال طالع باش تطلع تصور. ها انتوما شوف هنا كاين كلشي، دجاج فراخ مشاش كلاب، اي واحد بغى شي حاجه غيلقاه هنا. الله يسخر لهاد الناس اللي كيجيو من 8 الصباح حتى 4 ديال العشيه في هاد الشمس باش يترزق الله ويبيع. سوق كيف ما كاع الاسواق اللي كاينين ديال الخيل وديال كلشي، الله يسخر الامور. الور لي باسيوني، ها هو واحد المالينوا، ها هو الولد ديالو، ها هو. شحال الثمن اخويا؟ الثمن ديال الوليد 1000 درهم. 1000 درهم. نمرة التليفون ديالك اللي بغاه؟ 07 14 14 85 85 74 64. ها هو تبارك الله. اللي بغى شي حاجه نمرو التليفون ديال السيد يعيط ليه هما مرحبا الف مرحبا. هما وليدات واحد اخرين، هما الوليدات ها هما الوليدات، ها هو المال تا هو. تحية على فمال تحية امهم. هاد السيد بغا يبيع كلشي، هاد الدراري بغا يبيع الوالدين وبغا يبيع الوليدات. تبارك الله تبارك الله. شحال الثمن اخويا البيع ديال الوليدات؟ 1000 درهم. والوالدين هاد نتوما 2000 درهم. وباهم 2500. 2500. النمره ديال التليفون ديالك؟ عطيني نمره التليفون، واللي بغى شي حاجه راه غادي يعيط لك ديريكت. ديري الفاكسان، هما ديري الفاكسان لي شيو، ديري البريمي فاكسان. النمره 066 30 52 44 066 30 52 44. زكريا صافي مرحبا اخويا، الله يسخر الامور. ها هو فمي ولا مال؟ مال. ها هو مال حوينات زرقين يوسكي. شحال الثمن اخويا؟ 700 درهم. تقدر تعطيني نمرة التليفون ديالك اللي بغا يعيط لك؟ 06 06 06 71 42 63. ها هو اللي بغى شي حاجه 700 درهم حوينات زرقين تبارك الله. ها هو يعيط ليه. السميه؟ بابلو. وسميتك انت؟ هشام. اللي بغى شي حاجه الدراري ها هو بابلو. اليوم لي باسيوني السوق عامر، كاينين بزاف ديال جميع انواع الكلاب كاينين اليوم في السوق. اي واحد بغى شي حاجه سوق القريعه راه فيها لي شيو ديال المالينوا، كاينه عرفتي المالينوا كثيره واليوسكي. المالينوا واليوسكي بانت لي غا كثيره، والاثمنه ابتداء من 500 درهم حتى ل 2500 درهم. وبانوا لي جوج ديال الكانيكورسوات هما اللي بانوا لي هنايا ادولت، وحنا كنشوفوا مازال. عاوتاني اللي بغى شي حاجه الدراري راك عارفين 06 74 14 45 23. هو اللي بغى شي حاجه الدراري راه مجهزه. واش بان لكم ناخذوا شي حاجه حنا عاوتاني؟ لا ولاد يلا حيت لهم السوله. الوغ الدراري كيف ما شفتوا هذيك النمره اللي عطيتكم ديال الدري اللي عنده لي كالوبسات مدريسين تبارك الله وسمعني بي، راه كيعطيك شي حاجه. هانتوما وسط السوق وسط الصداع وما كيطير ما والو. هذا سميتو باكو، اعز واحد عنده، وانا فين ما كنجي كنمشي نشوف عنده باكو. ها هو معايا. المهم الدراري ها هو السيد راه في القريعه، اي واحد بغى شي حاجه يجي عنده ديريكت. نمرة التليفون راه خليناها لكم. عنده سلعه تبارك الله زوينه والبوطواط.
غنشوف السلعه خير مثال باكو ها هو وحداكم. شحال عنده دابا باكو؟ ها هو باكو عنده 6 شهور. باكو ها انتم كتشوفوا داكشي خير مثال. ها الفريخات حداه ها هما كيفاش كيوليو. بلاصه الفراخ تبارك الله، بلاصه الفراخ شحال عامره. تخيلوا معايا بلاصه الفراخ عامره بزاف، فيه بزاف ديال الناس. ايوا كل واحد وشنو عز عليه، اللي عز عليه الفراخ، اللي عز عليه الكلاب، اللي عز عليه المشاش. انا بان لي باغي نشري شي فريخ واقيلا. اش بان لكم لي باسيوني نزيدو حتى هو في لافامي باسيوني والله. خلوا لي في لي كومونتير اش بان لكم، واش ناخذوا شي كالوبسات حتى هو وندريسيو، ولا ناخذوا حنا ندريسيو واجد نبقاو مقصرين به. اش بان لكم؟ خاص راه كل حاجه زعما كيخصك لا باسيون ديالها، كل حاجه كيخصك المعرفه ديالها باش تعرف دير ديك الحاجه، ماشي اجيو دريسي فقط. ايوا حنا ما كنعرفوش ندريسيو فراخ، الوغ واش نتعلم واش بان لكم لي باسيون. تبارك الله شحال ديال الخمر. شحال الكاميرا؟ شحال الكاميرا؟ خويا 100 درهم الزويجه ولا البياسه؟ تبارك الله هو الكاميرا 100 درهم البياسه. اكثر واحد عنده الكاميرا في سوق قريعه. تبارك الله. هما هادو شنو هما بزاف منكم ما يعرفوهمش، هادو فليسات دجاج اليوم ديال الشينو. الكتاكيت كنتخيلوا معايا شقينا في الطريق. يلاه تخيلوا معايا شقينا في الطريق. اللي بغى شي حاجه كلشي كاين، كلشي موجود في الطريقه والله حتى كلشي موجود في الطريقه. الحمام الفراخ العداس انت العداس. خذ انتم اللي بغى العيد كبير. انتم اللي بغيت العيد كبير تبارك الله. اللي بغى العيد كبير يا انتم دابا غادي تشوفوا، غادي نتيستيوها بشي فلوس غيطلقوا وغتشوفوا انها كتشد وما كتعضش، لانها كتقدر تهز لوبجي وتجيبوا لك ولكن ما كتعضوش. تبارك الله. انتم الوقفه ديالها لا كيفاش كيدريسيو دابا. هما خدامين انتم كتشوفوا راه هو مع لوبجي قدامو الكونطاكت برومي كونطاكت. هذا الخروج حاجه حاره هو الكوفيه. هما كيترينيو به دابا في الصيف، كيترينيو به في الصيف. شو رجلين دام كيتريني به. يا بوانتير فميل بوانتير جميع المواصفات مال ديال البوانتير. راه هما تما وليدات ديال البوانتير. تما كاين البراك مشيت نعمل واحد الموتور ما بديش كامل البوانتير هادي. هما ديال الصيد. الثمن ديال البيع ديال هادي 2500 درهم. هو اللي بغى شي حاجه يجي عند خويا عزيز. شنو عزيز؟ وزعما ما سالاش الله يصلح احنا جينا للسوق قريعه وحلينا كلاب ديال الدجاج خلينا كلشي على جينا كنشوفوا هاد البوكيس. لا شتو ولد جوج فين هي؟ هادي ولد جوج هادي 50,000 ريال 2500 درهم ولده جوج. هما هادو وليداتها؟ وليدات جوج جديات. شحال الثمن ديال الوليدات؟ لا وليدات تبيع امهم تخليهم امهم. هما امهم 2500 درهم. هاكا. وهاد الذكر؟ هذاك الذكر 3000 درهم. يلاه طالع جموع. يلا شنو؟ طالع جموع السن. طالع جموع. شنو المعنى ديال طالع جموع؟ يلاه باقي كالرباعي دابا لا طلع سداس كالرباعي يلا طلعها هاكا. وهادي حتى هي اللي محيدين لها الكرون. هذيك اخويا يلاه طارقه هذيك 40,000 40,000 سداسيه. وهذيك الصانين عندها جوج نتوى وذكر 4000 درهم وضاره. 4000 درهم ضاره هي حامله وهادو ما وليداتها؟ لا ما عندها وليدات. هذاك وهذاك بنت راه ضاره. هذه راه ضاره هاكا ضاره وتتحلب. الله يسخر الامور. اللهم الله يحفظك اخويا عزيز. وراه الدجاج 1000 ريال 1000 ريال اللي بغى شي حاجه النمره التليفون ديال عزيز. الله يسخر الامور. وانتم كتشوفوا كيف هنايا السوق القريعه مورايا
شوفوني فين طالع باش كنصور مشي طيحه الا مشيت حتى طحت غنطيح شي طيحه ملكيه. بيس لي باسيوني السوق قريعه مورايا. دابا غادي نحاولوا نهودوا. هانتوما غتشوفوا العوده كيفاش دايره. العوده فيها تقدر تجي في الربحه في اي لحظه. حنا هودنا. هو طريق انا طالع الفوق هو حاضر نجيب الربحه طريق. وانا نشد التليفون. يبقى في غير التليفون. هو الدجاج البراهمه الدراري. بان لي غادي نربي شي دجاج ديال البرامون ديال الفيرما. كيعجبني هاد الدجاج بزاف والله الا كيعجبني هاد النوع ديال الدجاج براهمه. الشخصيه ديالو كيفاش كيكون هو في السوق ما كيخافش. شوف تبارك الله الصغر ديالو كيفاش داير ورجيلاتو كيكونوا كاع ما كيبانو. تبارك الله. الثمن ديالهم 700 درهم بجوج للشويجه. 700 درهم للشويجه. هذا هو الثمن ديال البيع ديالهم. الله يسخر مولاهم. اذا سوق قريعه هو هذا معروف بالكلاب، ولكن خصكم تعرفوا بانه ما معروفش غير بالكلاب وحده. باش كتجي راك كتقدر تلقى فيه جميع الحيوانات من غير مفترسه. اي حاجه بغيتيها كتلقاها هنايا، وبطبيعه الحال كتلقى كاع الماكله ديال الفراخ، ماكله المشاش، ماكله الكروكات ديال الكلاب، كتلقى كاع انواع الماكلات كاينين هنايا، كاع الماركات كاينين هنايا. الور لي باسيوني حتى لهنا الفيديو كيكون سالا. كنشكركم على التفاعل ديالكم. اللي كمل الفيديو نقول ليه كنبغيك بزاف. من هنا كنودعكم من سوق قريعه، نقول لكم لحد ما نجي ان شاء الله. تهلاو ليا في راسكم. بيس لي باسيوني.